تسنى ديما بوتاغاز باش طيب ولا الغاز، بالعواد بالفاخر تقضي غرض. شي الحداقة الا ما كانش الغاز راه صافي تعيش مع الطبيعة راه بخير، ولكن تكون خشن ماشي انت مكرط ومزواق وبغيتي تطيب بالفخر، ميمكنش، ولا بالعواد كيكون الدخان كيكون خص تبدا من الشخصية ديالك، تعيش مع الغابة، انسان ديال الغابة بحال هكاك، وخلي الكلاب ينبحو. دابا داخل وسط البيت وتابعينك الكلاب وسط البيت، خلي عليك الا مشيتي لبرا. انا في البيت ديالي دابا هنا وجا الكلاب تا لحدايا، خليها عليك الا مشيتي لبرا، خرجتي للشارع ولا الغابة ولا يعني دير اللي عجبك وصافي. راه الكلاب فين مشيتي تلقاهم. راك دابا في البيت ديالو ومحكمين فيك، ما يسمعوش داكشي اللي ما بغاوش، ولا تهضر ولا تفيلمي ولا تضحك ولا هادشي عادي، هادشي عادي. خلي عليك المسائل الاخرى الا كديرهم يقتلوك الكلاب. عسي الكلاب ما عندهم، ماشي ما عندهمش ما يدار، واش ما بغاوش. هذا هو الكلب اللي هو معروف بالحراسة، العساس، تلقى ودنيه، تلقى عينيه، تلقى مناخرو كيشم ويسمع ويشوف، حيت كلب ما داش سوق راسو داكشي اللي خصو، ما عندوش شخصية. دابا راه في وسط البيت والكلاب كينبحو، خليه عليك الا مشيتي لبرا هاد اللي كتمشى في الزنقة ولا كدور ولا ايه ايه. حيت الكلاب كثار، ils sont partout. نرجعو للإنسان العادي، مثلا ما كاينش الغاز، كاين الكانون، تجيب الخشب، الحطب زعما من الغابة، بدا شي قاعد تاع العافية ديال الكانون، الطاجين ولا الكاميرا، صافي بلا غاز بلا. ولكن كما قلت خص تكون خشن، ماشي انت مزواق وبغيتي تشعل الفاخر، ما يمكنش. علاش؟ الدخان داك ما يخليكش مع الزواق، ما غاديش يخليك دير والو. الا كنتي خشيني تلقى اللحية ديالك، تلقى شعرك، ما تغسلش، بحال انسان متوحش، بحال ولد الغابة. هو الطاجين بسبع خضاير ديالو على الخشب، على الفاخر، الطاجين ديال الفاخر، وخلي الكلاب ينبحو. الفكرة ديالي انا غادي دير اللي عجبك، حيت اي حاجة بغيتي ديرها كيقول لك الكلب لا واو واو واو، كينبحك، اي حاجة، اي حاجة تكررت كينبح الكلب. حسنتي كينبح الكلب، كتغني كينبح الكلب، كتمشى كينبح الكلب. يعني الكلب غينبح، اللهم دير داكشي اللي عجبك. فكرة زوينة. المهم هاد الفكرة تقليدية، ما كاينش الغاز، ما كاينه شي هادي، اش بينا شي كاع شي غاز مثلا. عيش مع الطبيعة صاحبي، الخشب اللي طايح ماشي اللي كتهرس الشجر، هذاك اللي طايح تحت الشجر وطيب به خير طاجين بخير، هو راه طايح في الارض، هاد اللي في الغابة طايح صافي. انت موفر الغاز والقيامة، هز البوطة، حط البوطة، كملات البوطة، دارت البوطة. ولكن كما قلت لك تكون خشين، اللحية والشعر، انسان بدوي، انسان ديال الغابة بحال les Indiens. كاش تكون مزوق مكرد ومزوق ولابس مزيان، طيب بالفاخر ولا بالحطاب، لا مع الدخان داكشي ما يخليكش. ايوا نتمنى تستافدوا، الاستفادة.